بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا بنات، جيت وياكم بوصفة. سمعانين بالحكم القوي على الضعيف، هذا حكم حوري. هسه قالت هسه اريد كريب، تقومين تسوي لي كريب، واني ما اقدر اقول لها لا. اني طبعا العجينة مسويتها وياكم قبل، فما حبيت اطول الفيديو عليكم، بس هي وصفة صدق طيبة ومفيدة وكلش خوش وصفة. فبنات، هسه خليت العجينة مثل ما شفتوا، بس عندي شوي اشوف الاطراف اشيلها. الطاوة اني بس خليت لها قطرات من الزيت، مسحتها بالكلينكس، وهسه خليت العجينة، بس اشوف الاطراف بدأت تستوي اقلبها على الوجه الثاني، واكيد انتم راح تشوفون. واليوم هذا الفيديو برعاية حوري. باعوا بنات شلون بدأت تتماسك عندي، تجنن. جربوها، والطريقة تلقوها عندي فيديو موجود، واذا حابين اسوي لكم طريقة مرة ثانية مو مشكلة، كتبوا لي بالتعليقات واسوي لكم العجينة مالتها. باعوا بنات، بكل بساطة، باعوا الشكل والجمال مالتها تخبل. هسه بس اخليها تاخذ لون من جو، باعوا، حتى ما تلزق بالطاوة، وحاولوا الطاوة تكون تيفال حتى لا تلزق عندكم. هي ما تلزق، بس امسح الطاوة شوية بالدهن ما تلزق. هنا بنات، بس طلعتها اخلي عليها نايلون حتى لا تيبس عندي. اي قطعة تطلعوها خلوا هذا النايلون عليها. اذا عندكم النايلون الغذائي هو افضل، بس عن هذا الاسرع. هسه راح اسوي وحدة لخ قدامكم حتى تضبطوها. يعني طبعا جربوها، والله ما تخسرون شي، تخبل، عبالك كريب مال المطاعم. بس يصير هي راح تتساوى بالطاوة كلها. هسه اخليها، هسه اراويكم شلون راح اقلبها. هسه حبايبي هاي قلبتها، باعوا شقد سهلة، باعوا الشكل اللي يجنن. فريها هيك فرة فرتين تستوي وتطلعيها. هسه اكمل باقية الكمية وارجع اراويكم طريقة تقديمي. وهنا اصدقائي صديقاتي، بعد ما كملت الكمية هاي كلها، باعوا قلاص اني كلش صغير سويته، سويت لي كمية كلش زينة. وهنا عندي موز، وعندي النوتيلا هو الشيء الاساسي، وعندي البسكت الاوريو، وراح نقدمها احنا ويا البيبسي، وانتو بعد براحتكم. باعوا بنات، طبعا طريقة التقديم كل واحد وطريقته. باعوا الجمال، باعوا الشكل اللي يجنن. هسه راح اسوي وحدة وياكم حتى نراويها لكم شلون احنا راح نقدمها. وهنا بنات، باعوا النوتيلا، طبعا خليتها بمي حار لحد ما كملت. شقد ما تضيفين نوتيلا هي تصير اطيب. كلش مفيدة للأطفال وللكبار ولكل الأعمار، خاصة أني بنتي لأن أكلها مو كلش قوي، فأفرح من تطلب من عندي شي أسوي لها، وهذا كله بيض وحليب وفيتامين، ف كل زين لها. هسه أقلبها بهذه الطريقة، والتزيين انتو بعد براحتكم، تقدرون تخلوا لها الشوكولا. هسه اسويها واراويها لكم. بنات، اني اسويها بهالشكل هذا واخلي عليها الاوريو، انتو بعد بالطريقة اللي تحبوها تقدرون تبرشون، تخلوها كلها عليها نوتيلا وتبرشون عليها البسكت، تصير هم كلش طيبة وتخبل. لهنا واقول لكم لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله. روحي. متشافين امراض من الاطفال بس.